واحده قال المراه ديالو راه غيجي عند الوالده ديالو، الوالده قال لي غيجيو عندي. قالت لي الله يرحم الوالدين، خصك تهلا فيهم. قالت لي انا ما نقدر نطيب ما والو. قالت لي كاين شي دواس في الثلاجه، نسخنو نعطيهم لي. قال لي انا بايا وامي ما نعطيهم داكشي اللي في الثلاجه ولا داكشي ديال البارح. قالت لي انا نقدر نعطيها لهم الا ما تقدرش انت. قال لي انا ما نقدر. غير خرج، بين ما دق الباب، غير خرجت كتلقى هي الوالده ديالها والاب ديالها. هي هو غادي لي هكاك. قال لي الوالد ديالها راه بغينا نديرو لك غير المفاجاه، راه قلناها للجوج ديالك. هذيك ما بقاش. قالت اش غندير؟ واه هذيك كتشوف، كدور عينيها وكتمشى حتى عيات ودارت التليفون. الراجل ديالها غير هز التليفون. قالت لها ودي راه الوالده ديالي اللي جات. قالت ليه باش نجيب لهم. قال لي يعطيهم داك العدس اللي قلتي ديال البارح ولا داك الدواج اللي قلتي ديال الثلاجه. يا وكان خص المراه، الوالده ديال الراجل والاب ديالها ديرهم بحال الوالدين ديالها. يا ولاني بحال هاد العيالات قلال اللي كيديروه.